بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول بلا ابتداء، الآخر بلا انتهاء، المنفرد بقدرته، المتعالي في سلطانه. أحمده على حلمه بعد علمه، وعلى عفوه بعد قدرته. وصلى الله على نبينا الكريم الشافع المقرب الذي بعث آخرا واصطفي أولا، وجعلنا من أهل طاعته وعتقى شفاعته. أما بعد، فموضوعنا هو مراسلات الملوك. عن العتبي عن أبيه قال: أهدى ملك اليمن 10 جزائر إلى مكة، وأمر أن ينحرها أعز قرشي. فقدمت وأبو سفيان عروس بهند بنت عتبة، فقالت له: أيها الرجل، لا يشغلنك النساء عن هذه المكرمة التي لعلها أن تفوتك. فقال لها: يا هذه، دعي زوجك وما يختار لنفسه، والله ما نحرها غيري إلا نحرته. فكانت في عقرها حتى خرج أبو سفيان في اليوم السابع فنحرها. وعن زهير بن أبي الجويرية الجرمي قال: كتب قيصر إلى معاوية: أخبرني عمن لا قبلة له، وعمن لا أب له، وعمن لا عشيرة له، وعمن سار به قبره، وعن 3 أشياء لم تخلق في رحم، وعن شيء ونصف شيء ولا شيء، وابعث إلي في هذه القارورة ببزر كل شيء. فبعث معاوية بالكتاب والقارورة إلى ابن عباس، فقال: أما من لا قبلة له فالكعبة، وأما من لا أب له فعيسى، وأما من لا عشيرة له فآدم، وأما من سار به قبره فيونس، وأما 3 أشياء لم تخلق في رحم فكبش إبراهيم، وناقة ثمود، وحية موسى. وأما شيء فالرجل له عقل يعمل بعقله، وأما نصف شيء فالرجل ليس له عقل ويعمل برأي ذوي العقول، وأما لا شيء فالذي ليس له عقل يعمل به ولا يستعين بعقل غيره. وملأ القارورة ماء وقال: هذا بزر كل شيء. فبعث به إلى معاوية، فبعث به معاوية إلى قيصر، فلما وصل إليه الكتاب والقارورة قال: ما خرج هذا إلا من أهل بيت النبوة. ونعيم بن حماد قال: بعث ملك الهند إلى عمر بن عبد العزيز كتابا فيه من ملك الأملاك الذي هو ابن 1000 ملك، والذي تحته ابنة 1000 ملك، والذي في مربطه 1000 فيل، والذي له نهران ينبتان العود والألوبة والجوز والكافور، والذي يوجد ريحه على مسيرة 12 ميلا، إلى ملك العرب الذي لا يشرك بالله شيئا. أما بعد، فإني قد بعثت إليك بهدية، وما هي بهدية ولكنها تحفة. قد أحببت أن تبعث إلي رجلا يعلمني ويفهمني الإسلام والسلام، يعني الهدية الكتاب. ثم قال الرياشي لما هدم الوليد كنيسة دمشق، كتب إليه ملك الروم: إنك هدمت الكنيسة التي رأى أبوك تركها، فإن كان صوابا فقد أخطأ أبوك، وإن كان خطأ فما عذرك. فكتب إليه: وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث، إذ نفشت فيه غنم القوم، وكنا لحكمهم شاهدين، ففهمناها سليمان، وكلا آتينا حكما وعلما. الأنبياء. وكتب ملك الروم إلى عبد الملك بن مروان: أكلت لحم الجمل الذي هرب عليه أبوك من المدينة، لأغزينك جنودا 100,000 و100,000. فكتب عبد الملك إلى الحجاج أن يبعث إلى عبد الله ابن الحسن ويتوعده ويكتب إليه بما يقول. ففعل. فقال عبد الله بن الحسن: إن لله عز وجل لوحا محفوظا يلحظ كل يوم 300 لحظة، ليس منها لحظة إلا يحيي فيها ويميت، ويعز ويذل، ويفعل ما يشاء، وإني لا أرجو أن يكفينك منها بلحظة واحدة. فكتب به الحجاج إلى عبد الملك بن مروان،
وكتب به عبد الملك إلى ملك الروم، فلما قرأه قال: ما خرج هذا إلا من كلام النبوة. انتهى الدرس. ومرجعه العقد الفريد للفقيه أحمد بن محمد بن ربه الأندلسي. اختار الموضوع وقرأه الأستاذ مطر بن خلف بن سعد الثبيتي. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.